معاش. طلع. ليش ايش اليوم؟ سيدي مثلها مثل ابن اختها وخلصت القصة. لأول مرة بحياتي ايدي ما حترجع. رح تشغل روحك يا اخي زين يا ابي. لك لا، لك لا. ولادة من الخاصرة، يوميا 7 المساء على LBCI وال LDC.